صوت المويه ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. على جال النهر هايم وللمشرب شفيق. يعني في الحقيقة يبي لها عز بالمكان ذا صراحة. تحت الشجرة ذي هنا تحط فرشتك هنا، شبة النار هنا بعزبة القهوة والشاي، على صوت المذاق، ويا الله الله يلا في مكان قدام أجمل. خذنا لقطة من فوق. الحين بنتقدم هناك.
سحر بديع ما مثل على دنيتي أي بر فها والحضر تتوي ترابها للفلايا ملالة ولا بمفر زاد شوق لنا شوق طفل رضيع كل ما حدني صبها واستعرط في طيف المحبة وطيبها الزيني في الحشا خفقي واستقل واستروض لها كل سحر بديع ما مثلها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناخذ لقة مع صاحب شاهي الضيافة علي الشمراني أبو راكان. ارحب يا أبو راكان، الله يحييك. الرحال، مرحبا يا الرحال، والله يحييك. الشرف لي طال عمرك باستضافتكم في محلي، وهذا شرف لي وافتخر فيه بوجود الشاعر والمذيع مبارك فهد. مبارك فهد الله يحييه، والشاعر ابو سعد، وبوجودك برضه يا ابو غزال. الله يطول لي عمرك يا ابو راكان، الله يطول عمرك. هذا المحل طال عمرك نعتبره مقر لنا يا ابو ما يحتاج راكان، والله يبيض وجهك. شاكرين ومقدرين على استضافتك المميزة يا ابو راكان. شكرا، الله يطول عمرك. نرحب بالمذيع الفذ أحد قناة الأماكن، الله يطول وجوده محلنا المتواضع، وهذا والله فخر لنا يعني. شرف، الله يطول عمرك. الأول أن ظهرنا بسنابك، والثانية تواجدنا في الديوانية الطيبة اللي جمعتنا بالشعار المطاليق وكذلك بالإعلاميين. الله يطول عمرك. الله يحييكم في وقت والمحل محلكم. الله بغيتوا تصوير أو شيء احنا مستعدين. الله يطول عمرك، شرف لنا. الله يطول عمرك، شاكر. يعطيك العافية، تسلم، حياك الله. طول عمرك. صباح الخير، كيف حالكم؟ طيبين؟ حقيقة كنت ناوي على مغامرة اليوم، ولكن نعوضها لكم إن شاء الله. سبب عدم طلوعي للمغامرة اليوم ظرف جاني، والحمد لله على كل حال، أمور طيبة، وإن شاء الله نعوضكم الأيام الجاية. تصبحون على خير. ما شاء الله تبارك الله، مكان ولا أروع، سبحان الخالق العظيم. البراد أحسن من كذا ما في. محبوب معروف، الله يعطيه العافية. الله يسعدك، أنا سعيد جدا إني قابلتك في الشارع الله الجميل. يبارك فيك. شارع الفن، المجارد بلد الفن والإبداع. الله يبارك.